سعيد جندي، المدير الإقليمي لقطاع التربية والتكوين بإقليم الفقيه بن صالح. كما تتبعتم اليوم قمنا بتقديم التدابير والإجراءات التي قمنا باتخاذها على صعيد المؤسسات التعليمية، سواء بالتعليم الأولي، تعليم ابتدائي أو لا ثانوي بسلكين. التدابير الاحترازية كانت قد تم اتخاذها من طرف وزارة التربية الوطنية عن طريق المذكرة 39/20 التي قامت بتأطير تنزيل مجموعة من التدابير الإجرائية لضمان الصحة والسلامة لأساتذة لأطر التدريس وأطر الإدارة التربوية وكذلك التلميذات والتلاميذ. لا يخفى عليكم أن هذه العملية جاءت في ظروف جد صعبة، بحيث لم يكن الجميع مستعد لهذه التدابير، نوعيتها، كيفية إجراؤها وكيفية تنزيلها. وبالتالي قمنا بتنزيل واحد العديد من العمليات ذات الطابع الاستعجالي بتقسيم المؤسسات إلى نصفين، إلى فوجان. هناك فوج يتابع الدراسة في الفترة الصباحية، وهناك فوج يتابع الدراسة في الفترة المسائية، على أساس أن الفترة التي لا يدرسون فيها التلاميذ الدروس حضوريا تلقن لهم عن طريق التعليم عن بعد أو عن طريق شاشات الإذاعة والتلفزة بالمنازل ديالهم. المراجعة والتثبيت هي دائما مستمرة من طرف الأساتذة، بحيث يقوم كل أستاذ حسب جدول حصصه بإحداث موقع للتداول أو للتبادل أو لإلقاء الدرس مع التلاميذ ديالو في ظروف جد مهيئة، وتتبع التلاميذ أثناء المراجعة في المنازل ديالهم طيلة فترة الدراسة. إذن أدت هذه العملية كما تعلمون في نهاية الموسم الدراسي الفارط إلى إلغاء الامتحان نيل شهادة الدروس الابتدائية، وكذلك امتحان نيل شهادة السلك الإعدادي. بناء على ماذا؟ بناء على أن نقط المراقبة المستمرة ونقط الامتحان المحلي لها قوة في اتخاذ قرار مرور التلميذ أو نجاح التلميذ تفوق 50%. وبالتالي كان هذا لا يمكن بالنسبة للسنة الأولى بكالوريا ولا بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا، وتم الاحتفاظ بامتحانات البكالوريا للسنة الأولى وامتحانات البكالوريا للسنة الثانية. الآن بعد مرور 14 شهر من هذه الجائحة قمنا بتشخيص وضعية تقدم إنجاز المقررات، بحيث قمنا بافتحاص على صعيد المؤسسات ونقوم برصد مدى تقدم إنجاز المقررات على صعيد المؤسسات التعليمية. لماذا؟ لأن ضروري أن نرفع تقريرا إلى الجهات المركزية حتى يتم الأخذ بعين الاعتبار في مواضيع الامتحانات المقبلة بالنسبة للتلاميذ. إذن وضعية متحكم فيها إلى جانب السلطات، وضعية جد إيجابية، بحيث إلى حدود اليوم لم تسجل الفقيه بن صالح أي حالة من كوفيد-19، وبالتالي نكون قد تحدينا هذه الجائحة بتنظيم وبشجاعة وبقدرات تدبيرية. السلام عليكم. المبادرة هذه تأتي في إطار الشراكة القائمة بين مؤسسة محمد السادس لعدمان السجناء وعمل إقليم الفقيه بن صالح، وهي اتفاقية اللي كانت توقعت بين الطرفين، واللي بموجبها استفادت 19 مستفيد، منهم 3 نساء، واللي كلهم عندهم دبلومات في التكوين المهني وعندهم حرف. هاد الناس خضعوا مجموعة ديال المراحل اللي استفدوا منها في إطار تكوين مشروع حياتي، مشروع مدير الدخل، واللي إن شاء الله غادي نديروا معاهم واحد المتابعة بعد هذا التوزيع الميمون اللي شرف عليه السيد عامل إقليم فقيه بن صالح. وان شاء الله راه ما غادي يخصهم غير الخير، وغادي ما يخصهم حتى حاجه، كل شيء كاين ما يخصهم حتى حاجه. حنا دابا راه درنا برنامج ثاني مع استعاده العامل، هو استفاده ديال الشطر الثاني من هذه الاتفاقيه اللي غادي يستافد منها واحد 32 مستفيد، بينهم 6 نساء. حنا راه عاملين قائمين عليها، بدينا بالمراحل الاعتياديه، لانابيك بالنسبه للاشراف ديال التكوين المهني، التكوين الحرفي، التعاونيات مع الجمعيات،
وان شاء الله فاش غادي نساليو هذه المراحل راه حنا غادي نديروا زيارات ميدانيه لهاد المستفيدين، وغادي نكملوا العمليه بواحد ان شاء الله غادي يتم واحد التوزيع ثاني اللي غادي يشمل هذه الفئه الثانيه ديال الشطر الثاني. والا بقى لنا شي حاجه في اطار الشطر الثالث راه غادي نوزعوها على مستفيدين اخرين في اطار توقيع اتفاقيه جديده مع عمليه الاقليم في قيم صالح، ودائما بين مؤسسه محمد السادس عدة السجناء وعمليات الاقاليم ديال الجهه كلها. كنشكر صاحب الجلاله نصر الله والله يطول لنا في عمره، وكنشكر جميع الموظفين، وكنشكر منهم السيد العامل الله يطول لنا في عمره، الصاهر على سلامه المواطنين وعلى املاكهم الله يطول لنا في عمره. تنتمنى بغينا واحد شويه ديال يزيدونا واحد شويه. اذا الكرا راه غالي، وخاص المحل من ديبار المحل خاصك نورمالمون محل عيان خاصك لي 5 مليون 6 مليون عيان. فين هما الفطويات؟ خاصنا نديروا الفطويات هذه، خاصنا ثاني المرايه ما عندناش. اول حاجه خاصك هذا عاد الفيترينا بشحال غتشريها؟ عاد الفيترين خرج دابا تكون شي عامين تقريبا، خرجت في 2019 في عيد العرش، والحمد لله الامور غاديه. ووعدونا قال لك غادي نعيطوا لكم، غادي نستدعوكم ونعيطوا لكم وغادي نعاونوكم. تنتمنوا مع الله ان شاء الله يكون داك الشيء هو هذاك ان شاء الله. وما داك لا ما يكفيكش، ناقصك المرايه، ناقصك الفطويات، ناقصك شي حوايج خصك تكمل بهم حياتك. ما يمكنش مسائل ضروريه شويه استفدنا منها، كاين باقي خصك تزيد. ما يمكنش المحل ما تدخلش. اول حاجه الفطويات، يلا خرجتي مشي ما يمكن غدير توفر تمشي تسرق، تمشي ترجع للحبس، ما يمكنش. اول حاجه شحال خاصك المحل باش تصلحو؟ خاصك لي واحد 10,000 درهم ويجي يحسن معايا، ونجي اللي حطيت عليه يدي خلصها وما تخرج ب2 مليون اخرى. خاصك 2 مليون اخرى. بلا انا هذيك 10 درهم هذه انا قلت لك غتخسر 2 مليون اخرى. يلا نوريك اي محل تخسر عليه 2 مليون، تخسر عليه 2 مليون وما يزيد عليها. اما محل ديال الحلاقه راه خاص دير محل نقي، ما ديرش محل اللي جا غادي يمشي بحال ورخص. الفيترين بشحال غديرها؟ الفطيط بشحال غتشريهم؟ التلفازه بشحال غتشريها؟ زيد وزيد. هاد الزينات ديال المحل زيد الزينات ديال المحل بشحال غادي؟ كماليات ما نقدش عليها، يعني باقا طلب حوايج اخرى ما يمكنش. استفاده هما راه عاونونا الله يطول لنا في عمرهم، ولكن خاص واحد شويه يزيدونا. تنتمنى من الله ومنهم ومن السيد العامل يوقف معنا، الله يطول لنا في عمره، ومن سيدنا الله ينصره والله يطول لنا في عمره. وفي نظرك جيت تحط هذا الشيء تقدى بيدك وجي نشوفوا من غنوصلوا، جيت تشوف المحل وتشوف من غتوصل. فين هي الزينه ديال المحل؟ في باقي خاص واحد الدفعه، خاص انا واحد الدفعه. وتنتمنى من الله يشوفوا من حالنا ويزيدونا ان شاء الله باش نوفق. ماشي انا كاع الاخوه ديالي راه كاع هذا هو المشكل، ماشي يعانيو. هذا هو المشكل، ماشي يعانيو. يقول لك هذا هو المشكل تنعانيو. الحمد لله داروا بك واحد الدفعه، ولكن الا بغينا ندفعوا حنا الروسه ما تنجمش، ما غادي بزاف كي غادي. عاد الظروف ديال الصحيه انا باقا تتساني دابا 100,000 كريدي، 100,000 تتساني كريدي. منين غنجيبها؟ عندي الوليدات منين غنجيب انا 80,000 دابا كريدي؟ 100,000 والصرف، 100,000 والصرف تتساني كريدي. منين غنجيبها؟ واش نصلح بها المحل؟ واش نعطي المولي كريدي؟ او نخرج نخوي الدار؟ كي غندير دابا انا تتساني 100 والصرف. انا قلت لك 100 والصرف تتساني كريدي. كندير معول نخدم من قبل الكورونا. انا الكورونا خرجت عليا انا طحناتني وليت نفكر في شي حوايج ما كنتش نفكر فيه. الحمد لله والله طيبين. طبنا كورونا هلكتنا وطبنا بزاف. وتنتمنى هذا الميساج ديالي يوصل لسيدنا ويوصل للناس المسؤولين. زعما راه حنا طبنا وماشي انا اللي طبت بهذا. كاع خوتي اللي معايا في الدومين، اللي شادين الحمد لله كلشي. راه تيبكي من الداخل، راه ما قدش يبكي. راه تيبكي لداخل ما قدش يبكي. ما قدوش يبكي. انا معنا 3 البنات كنت هما مساكن تيبكي. ما غاديش ينجح الامور ديالنا. نهضروا منطقيا الى دخل بهذا المشروع وما كانش هذا شويه باقي واحد الشيء ديال الزياده ما قدش ينجح. عربي بوعبيدي رئيس قسم العمل الاجتماعي بعماله اقليم في قيم صالح. اليوم كيشرف السيد العامل على تخليد الذكرى 16 لانطلاق ورش المبادره الوطنيه للتنميه البشريه اللي تم الاعلان عليه في خطاب الملكي السامي اللي لقاه سيدنا الله ينصرو في 18 ماي 2005. الاحتفال بذكرى 16 تبرمج على اساس انه كانت في واحد المجموعه من المحطات. المحطه الاولى تقدم عرض من طرف قسم العمل الاجتماعي لعملة اقليم في قيم صالح
تناول حصيلة إنجازات المبادرة الوطنية للتنمية البشرية على مستوى الإقليم خلال سنتي 2019 و 2020، أي المرحلة الثالثة من المبادرة. هذه الحصيلة هذه تميزات بإنجاز واحد العدد ديال المشاريع التي يفوق 136 مشروع موزعة على البرامج الأربعة المعتمدة في إطار المرحلة الثالثة، اللي هي برنامج تدارك الخصاص الحاصل في التجهيزات الأساسية والبنية التحتية بالمناطق الأقل تجهيز، ثم برنامج مواكبة الأشخاص في وضعية هشاشة، ثم كذلك برنامج تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي للشباب، وأخيرا برنامج الدفع بالتنمية البشرية للأجيال الصاعدة. النقطة الثانية من هذا اللقاء تميزت بالعرض اللي قدمه السيد المدير الإقليمي للتربية الوطنية، واللي تناول فيه شعار الاحتفال بالذكرى 16 اللي هو كوفيد 19 والتعليم، تحسين المكتسبات والآفاق. هذا العرض تناول واحد المجموعة من المعطيات اللي تتعلق بآثار جائحة كوفيد على قطاع التعليم على مستوى إقليم فقيه مصالح، وتناول كذلك التدابير اللي اتخذتها المديرية بتنسيق مع السلطات المحلية وجميع المتدخلين لتجاوز أو للتخفيف على الأقل من آثار هذه الجائحة. البرنامج الثالث في هذا اللقاء اللي تميز بإشراف السيد عامل إقليم فقيه مصالح على توزيع مجموعة من المعدات ومجموعة من التجهيزات التي تم اقتناؤها لفائدة الأشخاص المفرج عنهم في إطار اتفاقية شراكة جمعت بين اللجنة الإقليمية للتنمية البشرية ومؤسسة محمد السادس لإعادة إدماج السجناء. الغلاف المالي الإجمالي لهذه الاتفاقية هو 1,000,000 ديال الدرهم اللي كانت كلها من صندوق المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. الآن تم توزيع الجزء الأول من هذه التجهيزات على 19 ديال المستفيدات والمستفيدين من الأشخاص المفرج عنهم. شكرا. خياطة. تنشكر صاحب جلالة الملك محمد السادس على هذه المبادرة، على هذا المشروع اللي أعطانا باش نستافدوا منه ونكونوا حنايا نزيدوا لقدام. والله يشكر، وتنشكروا أصحاب الإدماج اللي وقفوا معنا وطلبوا علينا وسجلونا، وتنشكركم انتم أصحاب الصحافة، تنشكركم بزاف. بدر الحاني ماشي جمعية غير مقاول ذاتي. الحمد لله اليوم استفدنا من مشروع ديال سيدنا الله ينصرو مؤسسة محمد السادس للرعاية اللاحقة. استفدنا من المشروع ديال البناء، والحمد لله بعد المدة اللي قضيناها في السجن لقينا أيادي ممدودة لنا باش تحمينا من الرجوع للسجن وتدمجنا إن شاء الله في سوق الشغل في المغرب، وتعاوننا باش نعاونوا الأسر وبزاف ديال الحوايج إن شاء الله.